بواحد العصابة كاينه في ال rond-point ديال سيدي ابراهيم. ها انت كتقتل هاد البنيتات وهاد الوليدات الصغار وكديرهم فلوسهم وكتعطيهم العصا مزيان. يوميا كنعيشوا ها انت، ها هي البنيته وحده اخرى صغيرة، ها هو الوليد خداتو اللي عنده في الجيب، ها هي كضرب الاخرى شتي بعصا. هكا كنعيشوا معاهم كل نهار كل نهار. ها انت شتي اللي كضرب داك البنت اللي قدامها، شي خطير هادشي. هادي من بحال هاد ديك السيدة اللي كوات بنتها، هادي كتدي الفلوس لهادو اللي كتخدم بهم في هاد ال rond-point هذا، كتستغلهم. واللي ما جابلاش فلوس كياكل قتلات العصا يمكن بنتها عندها بزاف، كيكونوا شي 15 بهم هنا في هاد ال rond-point هذا. دابا الله يجازيكم بخير، بارطاجيو هاد الفيديو هذا باش يشوفوه الناس كاملين. على الله يتدخل السلطة ويجيو يشدوهم، راهم يوميا في ال rond-point ديال سيدي ابراهيم. هي ال BMCE، ها ال rond-point، ها اكورا، ها طلعت سيدي ابراهيم. هادو رسميين هنا، رسميين. voilà ها انتما كتشوفوا كيفاش وحده اخرى خداتها بحال اللي كتحمي عليها. ها انت شوف عباد الله، شتي يوميا هادشي، يوميا. ها انت يوميا. ها انت شوف هاي راه شادها من الشعر، شتي بنيته صغيرة ما عندهاش حتى 13 عام. هاديك هاد البنيته كبرات حدانا هنايا، كانت غير صغيرة في هاد ال rond-point. هاديك كانت حداك يعني صغيرة. ها انتما شوفوا واش كديروا، شوفوا واش كديروا، شوفوا واش كديروا. ها انتما شوفوا شتي هاي خدات لها الحصيصه اللي جمعات وغاديه. voilà انتما هي من بعد داك قتلات العصا مباشرة هي خرجت مسكينه في الشارع. شو كي دايرة، ها هي كتبسط الطوموبيلات، هي واختها وحده اخرى هي موراها. هذا هو حالهم، هذا هو حالهم يوميا. كيجمعوا عليهم هنايا، كيعطيوهم قتلات العصا، ولا ما دخلوهمش فلوس كيضربوهم، كيقتلوهم بالعصا. والاخرى راه هي فين جالسة، شتيوها ها هي فين، انا نقربها لكم. ها هما جوج عيالات تما جامعين عليهم واحد المجموعة ديال الدراري صغار بزاف. voilà donc بغيناكم والله العظيم تساعدوا هاد الاطفال هادو باش يتفكوا من هاد العصابة هادي اللي شداهم هنايا. voilà الله يجازيكم بخير. ها هي البنيته مسكينه دابا عاد كانت كتاكل العصا، خرجت للطريق عاود تجمع وتغسل les pare-brise وداكشي. voilà.